كنت شايف اني واقف وسط الصحراء وفجاه دخل عليا محارب كان ماسك سيفه وراكب حصانه، وببص لقيت المحارب ده انا، وقبل ما الحق استوعب اي حاجه قام قتلني. ده المشهد اللي كان بيجي في خيال الطفل عبد الرحمن اول ما يسمع جمله جهاد النفس. وانا قاعد لوحدي بالله ابدا افكر واسال نفسي، هو ازاي الشيخ بيقول جهاد نفس؟ وجهاد يعني حرب، وحرب يعني قتل، وقتل النفس يعني انتحار، وانتحار يعني هتموت كافر، وهتموت كافر يعني هتخش النار. ازاي بقى الشيخ اللي بيقول كده؟ لحد ما كبرت نسبيا وبدات ابحث عن الموضوع. بدات بالبحث عند الغرب اللي كان بالنسبه لي متقدم، ولقيتهم بيقولوا عليها انها حرب، وان الحرب دي بتبدا وبتنتهي عند نفس النقطه وهي حياه الانسان، لان هي صراع بين الرغبه او الشهوه اللي انت عايزها دلوقتي وبين الهدف الطويل المدى اللي انت حاطه لنفسك. وفرويد قال سنه 1923 ان الانسان متشتت بين اللهو اللي هو عايز اللذه، والاناء اللي بتحاول تفكر بعقل، والاناء العليا اللي هي بتمثل الضمير. بس حسيت ان مش ده اللي انا بدور عليه ومش ده اللي انا عايزه، فرجعت لنفس النقطه عند الشيخ وبدات ابحث في الدين. عرفت ان جهاد النفس انك تهذب نفسك وتمنعها عن فعل الغلط هو الصوت اللي بيخليك تقوم تصلي وانت مكسل ويمنعك في اخر لحظه قبل ما تعمل الذنب. والكلام ده اتقال في سوره العنكبوت الايه 61: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وفي سوره الشمس الايتين 9 و10: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وحديث برضو بيقول: والمجاهد من جاهد في نفسه في طاعه الله، والمهاجر من هاجر خطايا والذنوب. في الاخر اكتشفت ان الطفل كان عنده حق لما شافها انها حرب، كان غلطان في النتيجه. جهاد النفس مش انك تقتل نفسك القديمه بل انك تهذبها. بس الفرق بين تعريف فرويد والدين هو ان الاول وصف الحيره والتاني وصف الطريق، وان الحرب دي مش هتنتهي، بس الفوز فيها مش انك تموت، الفوز انك كل ما تقع تقوم وتختار انك تكون النسخه الافضل لنفسك.